أيقونة السيارات البريطانية، شهرتها توازي شهرة الملكة نفسها، إحدى الرموز الأشهر لبريطانيا مع البيتزا وبيج بن. الصديقة الحميمة للكوميدي البريطاني الأشهر مستر بين. ليست جاكور ولا لاند روفر ولا لوتس، إنها السيارة الألطف عبر العصور والأكثر شعبية. ميني كوبر، السيارة الأعجوبة، الحل السحري لأزمة بريطانيا العاصفة. صغيرة الحجم، واسعة من الداخل، اقتصادية وموفرة. 3 شروط وضعها مدير شركة المحركات البريطانية أمام مهندسي كي ينتجوا سيارة تخفف أزمة الوقود الكبيرة التي عصفت ببريطانيا عام 1956، وذلك بسبب خلافات بريطانية مصرية حول ملكية قناة السويس. وتوقع المسؤولون حينها تعقد الأزمة، فسعوا من خلال التحدي إلى إنتاج سيارة تستطيع توفير أكبر كمية من الوقود. فاز حينها بالتحدي المهندس أليكس إسيغانيس بسيارته ميني التي كانت قفزة في عالم صناعة السيارات، بوزن أقل ب 22% من سيارات ذلك الوقت، ومساحة داخلية للركاب تعادل 88% من مساحة السيارة. وطبعاً حققت الشرط الأساسي للتحدي، وهو التوفير الهائل للوقود. أثناء وضع تصاميمه، قرر إسيغانيس وفريقه وضع محرك السيارة بشكل عرضي بين العجلتين الأماميتين، مما منح السيارة مساحة داخلية أكبر لمقصورة الركاب. كذلك كان لتوزع العجلات على أطراف السيارة تأثيرا سحريا في قدرتها على المناورة، فأنتج فريق إسيغانيس سيارة رشيقة جدا ومثالية لحل أزمة بريطانيا آنذاك. وما أن قدم الفريق نموذجهم الأولي لسيارة ميني، حتى أمر المسؤولون بتنفيذ مشروع السيارة فوراً. بدأ تجميع ميني بكل إتقان واهتمام بأدق التفاصيل، فشهد عام 1959 ولادة السيارة الصغيرة التي نافست منذ إنتاجها عمالقة عالم السيارات، ولفتت انتباه الجميع، خاصة بعد مشاركتها عام 1961 في رالي مونتي كارلو، إذ أثبتت هذه السيارة الصغيرة جدارة كبيرة في مونتي كارلو بمناوراتها على الثلوج والمرتفعات، لكنها تعثرت في النهاية وتوقفت نتيجة حادث مؤسف. وفي ذلك السباق كان حاضرا المهندس جون كوبر، فلفتت من انتباهه وعرض خدماته لتطويرها وتحسين أدائها. وبالفعل تسلم جون السيارة وأطلق اسمه عليها منذ ذلك الحين، فأصبحت تسمى ميني كوبر. رفع جون من مستوى الفرامل في السيارة وأجرى تعديلات على المحرك لتكون النتيجة ميني كوبر إكس التي أدهشت العالم، وفازت في الرالي 3 مرات بعد ذلك، ما دفع شركة السيارات العالمية BMW إلى شرائها عام 1994، وما تزال ملكها حتى اليوم بعد أن كانت مملوكة سابقا للشركة البريطانية BMC. شيطان السرعة اللطيف. زادت شعبية السيارة واكتسبت شهرة كبيرة كالسيارة الألطف حول العالم، حين اختارها الممثل البريطاني راون سيباستيان أتيكينوس، المعروف عالميا بشخصية مستر بين، لتكون رفيقته في مسلسله المشهور لعدة سنوات. حرفيا أصبحت هذه الرشيقة الصغيرة المنافسة الأكبر لسيارات عملاقة كانت موجودة قبلها، وتتابعت أجيالها على مدى 60 عاما تقريبا، فاجأت خلالها محبيها بمواصفات فريدة تتطور جيلا بعد جيل. فأطلقت سيارات بمحركات مختلفة اعتمدت البنزين والديزل، ومؤخرا أيضا طورت محركا كهربائيا بمواصفات متطورة. ومن التعديلات التي أجريت على السيارة التحول من الدفع بالعجلات الأمامية إلى العجلات الخلفية. أما التعديلات الخارجية التي لوحظ إدخالها على ميني كوبر، فهي زيادة حجم غطاء المحرك الأمامي لإعطاء مساحة أكبر للمحرك الجديد كبير الحجم. أيضا ركب المصنعون عجلات خلفية أعرض بفارق كبير جدا عن العجلات الأمامية كي تستطيع تحمل حجم قوة الدفع الهائلة في المحرك، عدا عن التطويرات الكبيرة في المواصفات والإضافات الثانوية التي منحت راكبي السيارة راحة وأمانا، وأضفت على السيارة فخامة فريدة. حافظت ميني كوبر على مظهرها المحبب والقريب من قلوب محبيها، رغم أنها تعرضت لتغيرات كبيرة في أجيالها التي تجاوزت 10 حتى اليوم.
فقد تم إجراء تعديلات تطويرية على مواصفات السيارة الداخلية لتلائم تطورات العصر وتنافس السيارات الأخرى. وأيضا أجرى مصمم BMW عمليات تجميلية ناجحة للغاية على السيارة، لكنهم مع ذلك حرصوا على الحفاظ على مظهر ميني كوبر المحبوب الذي يسهل التعرف عليها من الملايين من محبيها. فكوبر اليوم سيارة لطيفة وصغيرة تلبي متطلبات العصر وتحقق طموحات مشتريها وتوقعاتهم، وتثبت دائما أنها السيارة الصغيرة ذات البصمة الثابتة الراسخة في عالم السيارات العملاقة.